ويانا، خلي نروح مدينتين بايطاليا، واحدة منهم هي فلورنس، مدينة الجمال والاكل الخرافي. بس هاي مو اي رحله لانها ويا رحال. صعدنا القطار السريع واخذت مشروب طاقة حتى يومي يكون مليان طاقه. وصلنا لمحطتنا الاولى اللي هي بيزا سنترال. اني و10 اخرون كلنا دنسوي نفس اللقطات حتى نصور الصورة الشهيرة ويا برج بيزا. ولا يفوتكم هذا المكان الخرافي بهاي الاطلاله الرائعة واطيب كرواسون واحلى جولة بسوق بيزا ويا ناسها الطيبين واللي اغلبهم فنانين. والى القطار مرة ثانية لفلورنس اللي كل شي بيها حلو. اكيد كان لازم نزور الدومو، السيرة كان طويل بس يستحق، لوحة فنية معمارية رائعة جدا. بعدها جعنا فجربنا واحد من اشهر المطاعم هنا. ونصيحه، خلوا بايدكم دائما كاش لانه اوتوماتيكا، اجهزة الصور منتشرة كلش بفلورنس وتستقبل بس كاش. اكيد الاشهر جسر واشهر نهر واشهر سوق ذهب بايطاليا، وراها أحلى تجربة للباستا من على عجلة الجبن إلى مواعونكم. نصيحة، انهوا اليوم هنا، سينما، تياترو، تفرجوا فيلم وختموا اليوم. اذا حبيتوا فلورنس مثل ما انا حبيتها، رتبوا سفرتكم ويا رحال وكتبوا لي شنو اكثر مكان واكله حبيتوها.